في الأول من مائهم تشعر بأجنة المطر تموت في البخار، والأنهار تغرق في الموتى والضفاف والكسل، وفي الصنابير تسمع أصوات الهاربين من العطش وتقرأ على زيرهم اشرب الحسين وتذكر عطش الماء. آباؤهم دوار صلب رحن تطحن السراب، آباؤهم عطش طري رمل ممزوج بالدم، خرجوا للحرب وحين عادوا لم يجدوا ما يتوضؤون به فتيمموا المقبرة. في الأول من هوائهم تشعر بأنفاس الملائكة المتعبين وغلاصم الجن في معابر السماء، وتلمس رئات الزنازين التي تنفست شبابهم المدفون. نساؤهم حزن معطر، ملابس سوداء في حقائب ضائعة. نساؤهم غربة ملونة، كحل ودمع في عربة الريح. راهن التنور على أرغفة وجوههن فكسبت الحرب، وحين انتهت تنفسنا أجنحة الغربان ومراوح الغرف الضيقة. وفي الأول من نارهم تشعر باهتزاز الشظايا في ظهور العائدين من الخنادق، واحتراق سيجارة في جيب مدخن أصبح سيجارة للموت، وحرارة الأورام وهي تنمو في رؤوس الأطفال. أطفالهم ضحك مرسوم، أوراق لعب لا تحتمل الجوكر. أطفالهم جمال مفتت، خبز تغمسه الحياة في الطرقات عصرا. ولأطفال العالم كرات يلعبون بها، أما هم فلم تكن لهم رؤوس، إذ كانت رؤوسهم هي كرات الآخرين. وفي الأول من ترابهم تشعر بالتراب.